لندن بريدج. اوه انتوا هون، اخذ ورقه وعم باخذ نوت. من بعد 100 كيلومتر، تما انسيهم كتبتهم كلهم سوا، 40 وقفه اكل بين مطعم وستريت فود وكل شيء اكلته بهالاربع ايام. فيني اقول لكم ماكسيموم تعبان اكيد، بس مبسوط قد ما بدكم قولوا. واحده من احلى السفرات، عبالكم تحضروها معي، حضروا حالكم كثير رح تجوعوا. 100 كيلومتر ماشي، 40 وقفه اكل. ليتس جو لندن 2019، 4 ايام ببلشوا هلا. فابريك هي بيكري جاي من السويد، عندهم ساوردو بونز، عندهم 3 انواع، عندهم سينامون، كارداموم يعني هيل، وعلى سفران. عجينه محمره مزبوط. واو طعمة الهيل كأنكم عم تشربوا قهوه. سكر على الوجه، مثل كأنه غورميه سينامون رول، منه كتير فيه هوا من جوا، فيه عجين منيح ملبد على بعضه، بشبع بيعبي البطن. لازم واحد يجربه. اسمه محل دونات تايم. هيدي المرة مش من السويد، هالمرة من استراليا. عنده دونات كتير تقيل، حقه $6. المشهور هو لوتس. طعمة الدونات المزبوط، العجينة مقلي اكيد، بس ملبد كتير على بعضه، يعني فيه عجينة كتير. وحدة مثل هيدي وبقعد يومين بلا اكل. جود فليفرز، منا طعمته زيت ابدا، وعجينته كتير منيحه، منا شربانه زيت ابدا. دونت طيب، بس تعال العجين هيك شوي اخف. ريد فيلفت كريم تشيز على الوجه، كتير حبيت الكريم، منا سويت ابدا ابدا. الكب كيك شوي ناشف. Very juicy, very creamy, lightly sweet. Christmas cupcake full of colors. حبيت. تشيز ساندويتش مثل ما انا بحبه، الجبنه الدايبه، الزبده ماكسيموم، زيت ماكسيموم، تحميصها كتير حلوه من برا، جامبون مع قرصه الماسترد. رائع. اسمهم تيتر توتس، شوي مثل البوتيتو بيوري، معمولين بولز فرايد، قرشه طريه كتير من جوا، مايونيز على الوجه، جبنة روكفور. تخيلوا لحمة غير شكل، بريميوم كواليتي، قرشة البصل، المايونيز اللي فيها ترفل بتعطي الريحة اللازمة والطعم اللازمة. واو. والخبزة اللي كتير خفيفة، عظيم، والجبنة الدايبة بالنص. اكسلنت. حقه 5 باوند ولازم وبيحرز تجربوه. شوفوا الاكونت تبعنا على انستغرام، ماوث ووترينج. مثل الطابة، كتير كبيرة كتير محشية، هوم ميد نيوتيلا دونا. كتير بيحرز، الشوكولا اللي بقلبه بيعقد، منه معجن، عجينته كتير منيحة، ابيض من جوا، منه شربان زيت. كيف تعرفوا الدونات المنيح؟ ساعة الزيح الابيض بالنص مزبوط، وتقريبا شي نص سنتي، يعني مقلي من برا مقلي من تاني ميل، وبالنص في زيح كتير نظيف. كتير حبيته. هوم ميد ب 2 باوند ونص، يعني تقريبا نص سعر الدونات اللي اكلناه قبل شوي. فت على محل لفت لي نظري لانه هاي الكلمه بسمعها كثير هون، شيء اسمه فودج. نحن بنعرف شوكليت فودج ايس كريم، بس هيدا فودج اللي هو كنايه عن شيء شكله مثل جاتو. كثير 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 دسم، معمول من حليب، سكر وفليفرينج. هيدي شوكليت توتال كاراميل. لقمه
مش اكتر من لقمه. قرشة صغيرة من برا، سخنة سخنة كتير، الايس كريم عظيمة، الشوكولا، شو هالميكس؟ نايس. فيش اند شيبس، مش الشقف الصغار المشقفين بقايا السمك، بس شقفة سمكة كاملة محطوطة مثل ما هي مع جلدتها. ما بعتقد بدها شرب سكينة. واو. كتير سخنة بس قرشتها ولا ألذ من هيك. طعمة السمك طعمة سمك مزبوط، قرشة غير شكل. من جوا فيري جوسي، كتير مي تبعت مثل ما منتبهين ما ناشفه ابدا. قرشه مثل الشيبس. اكيد فيش اند شيبس بلندن لقيت المحل مناسب. منه كريمي، ما بتدوب كتير بسرعة، منا دلعة، ما فيها كتير حليب. اختراعاتهم كتير لذيذة وطعمتهم كتير طيبة. هلا بتحرز الوقفة. طبوزة ما بتلمع، شوي مثل كيف بدي اقول مثل الكريم مثل الكاسترد، وطعمتها ولا اروع من هيك. كتير كتير مبسوط فيها. باستا او ماك مكروني منا كتير مستوية، في عليها بريد كرومز، قرشتهم لذيذة. تشيز سبيشال ميكس، كتير كريمي كتير ملزق على بعضه. من بعد ما الواحد يكون مشي هالقد وتعب هالقد شرب بيرة هالقد، طيبين لذيذة كتير. خلطة جبنة عظيمة بتلزق. فرايز، بيكن، تشيز، بسمون هون تشيبس، شوية كاتشب على الوجه، ما بدها شوكة، نطلق ايدينا. ما في شيء اكثر من هيك بحط لي ضحكه على وجهي باخر نهار كثير طويل. مطرطش وما بنسال. يلي مش اكل رامن وما بحب الرامن كثير مروح عليه. قديش اروماتيك، قديش غني، سويتنس مش معقول، جوسينس تبع البورك. كورمي ساندويتش، عجقة الناس شي بيفتح القلب، عجقة العالم، الاكل كتير طيب، واحد بيقدر يقضي هون 5 ساعات. واو. كل هول كورن فليكس دارك شوكليت، منه تشش ابدا، قرشته بتعقد، شوكليت كواليتي مش معقول. يعني نرجع افسرها شوي. هي ديزني لاند فور ادلتس اوف كواليتي فود. اثناعش 10.
1 بورشن رز فيجيتيريان رايس ما فيها لحمه ابدا ب 5 باوند. ريحتها كتير حلوه، سخنه، رز مطبوخ مزبوط. البرجر صار اطيب بكتير، خس اقل، اللحمه فيري جوسي، الخبزه عظيمه وكتير طريه. فاكلت برجر مزبوط ميديوم احمر من جوا وكتير حبيته. طلبت على جنب واحد فيجن، هلا على الموضه وفي كتير ناس منكم ما بتاكل لحمه، دغري بتحسوا الفرق لان الخبزه ما فيها حليب، اقسى شوي، من جوا في كتير خضره، اسمك، رح سميه فيجيتيريان ساندويتش. ما عنده الفليفرز تبع برجر، بس كانكم عم تاكلوا اك بلاند بان لذيذ كتير. يلي ما معود ما ياكل لحمه او يلعب له فيجن بنصحوا فيه. 2 برجرز حبيتهم وبكفي البارمي. يعني على القليل مرة واحدة بحياتي لازم ياكل شيء. جيت لهون تقريبا من 4 سنين وبتذكر انه كان الاكل منيح بس مش كتير عظيم. اليوم كتير انبسطت، الجو حلو، الموسيقى حلوه، الديكور حلو، الاكل طيب، الصحون كتير لودد فيري جينيروس، اللوبستر ميت كتير جوسي، البرجر عظيمه، والسيرفيس توب نوتش كتير حلو and good value for money. Very nice. وحلو، ما بيعلق، منه ملبد، عجينته كتير دقيقة، والكراكنان على الوجه فوق اشياء عظيمه. رايس نودلز، شريمب، عصرة حامض على الوجه، sweet sour and it's very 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 good. جابانيز تشيز كيك او يسموه كمان جيجلي كيك اللي هو بيهز طعم الجبنه مظبوط 100%، بيهز. اسمه محل كوفا اللي هو اوثنتيك جابانيز بيستري. فيري نايس، منه سويت ابدا، كتير غني، منه دلع مثل التشيز كيك الامريكاني، ضروري تجربوه. من برا محمصين، من جوا كتير طرايا، بيعطوكم اياهم شوي سخنين، الشوكولا من جوا عم يدوب، هو الشوكولا عم يدوب وهن بيدوبوا. دارك شوكليت، نكزة ملح بالاخر، روعة من الروعات، ولا بيقرشوا مثل البسكوي ولا كتير محمصين، طرايا لدرجة مثل شوكليت فودج. دوك راب، محشي دوك، هويزن صوص، نكزة سويت، رائع رائع رائع. تنقيتي اجت محلها. فيها جوس جوا مثل السوق، كتير سخنة. كبت ميتها وين ما كان، روعة. تفقع تحت التم وتطلع كل الفليفرز تبعها، روعة. باسترامي ايج رول مع صوص ويدب.
واو رائع رائع. شديت على حالي ما اتحمس كتير جوا، بس مش معقول شو طيب، مش معقول شو طيب. كنت عم بكتب ريفيو كتبت شغلي انه اذا في اطيب 10 اشياء اكلتها بحياتي البسرامي اجرول وحده منهم. unbelievable. في جبل خبز وراي وطلعت بوجهي هيدي كيف بجبنتها من وين ما كان سخنه بعدها كتير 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 فريش، جبنه وزيتون مع شي صحن لبنه وزيت زيتون رائع رائع رائع. وتشادر تشيز بقلبها بتعطيها اسيدتي كتير قويه، عجينه مخمره مزبوط، مرشوش جبنه على الوجه، ما بدها غير لبنه لبنه لبنه. 3 باوند بتنقوا وحده من كل الموجودين وبتاكلوا سي فود. انتوا عم تمشوا. اخذت معلقه رح احط لها شويه كوكتيل صوص كثير طيبين. very fresh very nice. سويت بوتيتو فرايز قديش فتش عليهم. بيشو باتر من برا، قرشة كتير لذيذة. الفرايد اسمه سويت يعني سكر شوي من جوا بس مع مايونيز بياخدوا عقل. ما عم يوقف، شي كتير طيب. جابانيز رايس بول، رز تحت شوي مثل البوكي بس ما فيه ابدا صوص، ما فيه سويتنس. رز زيت الرز بيستعملوا بالسوشي ملبد كثير بحبه. الكولي فلاور مثل الساندويتش بناكله عنا بلبنان، زيت الطعمه، شويه جينجر، شويه خضره، خفيف نظيف، فيجيتيريان وهيلثي. تنغير شوي عن البيف وصوت البيف وكل شيء لحمه اكلته. ساعات اللي بتكونوا قاطعين بالماركت وبتشوفوا ارما بتقول انا شورت ليستد لاحسن فيش اند شيبس بالمنطقه وعنده محل واحد هو هون، مش معقول ما توقفوا عليه. شيبس كثير كبار، شويه كاتشب، شقفه كود فيش بعتقد تقلى شي 700 جرام، بلا شوكه بلا شي، قصيتها بالنص، شكلها فيري جوسي من جوا، ميتها عم تكب لبرا، مقليه مثل ما هي مع جلدتها، بطري فاتي اويلي جوسي من جوا، بدها نكزة صوص بس طيبين كتير. شورت ليستد واضح. سنين كنت بالبرتغال وبتذكر اكلت هيدا الشيء يلي هو كتير طيب، اسمه باستيل دي ناتا، معمول شوي من كاسترد، فيه بيض اكيد وقرشه من برا مثل الكرواسون. بتذكر قد كانت طيبه وبعدها كتير طيبه. ليش وقفت هون على الطريق؟ لانه كيف ما نبرم كتير على الموضه للباستيل دي ناتا، اسمه كافيه دي ناتا وعنده لقمه ولا اطيب من هيك. من برا قرشه مثل الكرواسون بات فويتي، ومن جوا فيري ريتش فيري سويت. شكله طري، سبيشال اديشن، شوجر اون توب، بيلد اورنجز، كانديد اورنجز، جوا كاسترد كريم، والعجينه تبعه مثل ما مبين لهلا هي شوي طريه مثل البانيتوني اللي هو كثير مشهور، كيك تلياني مشهور بعيد الميلاد. اكثر جاتو
من دونات، بانيتوني، كاستر جوا منه سويت ابدا، يلي بيعطي الحلاوه او السويتنس هي السكر اللي فوق. الاورنجز بيعطيه هيك جورمي فيل. فيري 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 نايس. هامينج بيرد عنده كيكس، عنده كب كيكس، بس عنده كيك لفت لي نظر على السوشيال ميديا ملون كتير. هل طعمته مثل شكله؟ واو. رينبو كيك 5 الوان، السكر بالنص، كتير جوسي، منه ناشف ابدا، قطعة كتير كبيرة، 5 باوند. جاتو طيب. عم نحكي عن شيء هالقد طري، هالقد طري، ما بعرف اذا تسمى كوكي. شوي سخنة، دايبة من جوا، قرش صغيرة من برا. رح ارجع عيد شو قلت امبارح، هي دايبة وبتدوب. هذا الجامبون المشهور كتير، البورك الاسباني اللي اسمه خامون يباركه. في منه سناك، لقمة لقمة، بتمشى على الطريق من هون على وقفة اللي بعدها. اجمالا هو فاين دايننج. البرجر من اهم ما يكون، صرت بارم عليه ب8 بلدان بالعالم، 8. زيت الطعمه، زيت الفليفر، وكل ما سافر فايف جايز اون ذا ليست. مجعلك، الومنيوم لفته، الجبنه دايبه مزبوط، الانجريدينتس انتم بتنقون شو ما بدكم، وعنده زيت السعر بكل بلدان العالم. اطيب شيء فيه اللحمه قديش جوسي، قديش فاتي، وساعات التكت شو كلهم بيدوبوا على بعضهم وكلهم بيلزقوا على السنين من الخبزه لجوا. واو واو واو، سخنة دايبة، الجبنة، اللحمة جوسي، الزيت اللي عم بكب من المكان، وقرشة البيكلز والبندورة، الشغلتين الوحيدين اللي هن مسقعين جوا. المكرون يلي شكله مزبوط، ما بيخفص حتى لو كبستوا عليه، معمول بطريقة كتير مزبوطة. سبتك شو قرش صغير من برا، كتير طري من جوا، وبتحسوا بالفليفر. بيتر اورنج الرائع، سيدر باينز، بيرجع هيك بدوب مثل الكريم تحت السنين. بيير ارمي شغله كتير كبيره، اهم مكرون بالعالم بدون منازع. واو، بيدوب مثل الزبده، بيفقع الفليفرز، ما فيه زبده كتير، سكره مزبوط، شغله مهمه. هالقد بتمشي الحياة بسرعة بلندن. 4 أيام بعقده، أكثر من 40 وقفة، غير البرامات السياحية، مشوار بياخد العقل. إن شاء الله تكونوا انبسطتوا فيه. نلتقى سوا بالحلقة الجاية، أو بلبنان أو ببلد تاني.